المتبعين، ما شاء الله ما شاء الله. سامحوني انا بزاف المتبعين ما شاركتش معكم الطياب، ولكن غنشاركو معاكم هاد الملكة كنوعني حنا الملكة بحال زوينة ما شاء الله ما شاء الله بالفخاد. يا المتبعين خليني نمشيو ندوقو معاكم هادي، واخا الفيديو غادي يجي مزيان. اي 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 يا سيدي الطبق الرئيسي. ما هذا حطه هنا، ما هذا خبزه. متبعين الفخاد بالبطاطا المقليه، متبعين والشكل ديالها تحفة فنية من الطراز الاول. ما ندويش معاكم متبعين على الشكل ديالها. انا تقربوا متبعين نشوف بعد الشكل ديالها. سمحوا لي متبعين، شي واحد بغى ياكل او توحم، ومتبعين شي واحد توحم على الطبق الرئيسي. عاود حنا ندوقو متبعين، ندوقو. بسم الله. صراحة متبعين صراحة راحة تحفة فنية. متتبعين هاد التحفة الفنية قليله على الفم، ديك هذا ما يبقاش يعاودها. واه ما شاء الله متبعين. نشاركو معاكم نتبعوا واحد الباكيز هذا مليح حنايا باكيز حاجة هذه. ها متبعين، 1 2 3 باكيز كرواس. هنايا كاع العائلة حيت هنا كاع العائلة ديال الكرواس تجمعوني باش يتفرجوا باش يتسهروا بهذا الفيديو. كما تشوفوا هذه عائلة ديال الكرواس كاملين. هذا الكرواس حطوا هذه هنا. هانتوما متبعتي العائلة كديره، واحدة بالشوكولاط، واحدة بالكراميل، واحدة بما عرفت شنو هذا، واحدة بحالكم بالشوكولاط، بحالكم متبعتو الشوكولاط. يلا متبعين عليا تبعات كلها ندوقو. يلا متبعين التحفة الفنية. تبع هذا الفيديو، هذا الفيديو ديال الماكلة غير ندوقو معكم السي كامل. كيف فاهم الفيديو غيفهموا المهم. حيت متبعين المدرسة، نتوما عارفين المدرسة هاد اليوم راه كان عندنا اليوم كامل حنا قارين، كنا بغينا نديرو معكم شي حاجة ولكن كنا نمشيو نقراو. وهاد التحفة الفنية ما صوبناهاش حنايا، حنا راه كنا في المدرسة. الوالدة خبوش الوالد تشوفوا معايا الطياب الوالدة كي داير. واه واه وناضي ناضي. متبعين طياب الوالدة لا يعقل، ما كاينش في هاد العالم، ما كاينش في هاد الكون. دابا متبعين غادي نكبو الاتاي المغربي، نكبو الكيسان اي كنا نطيحو نديرو الرغوه متبعين صافي. هنايا كبلاش انا هانتوما كسكوسه اتاي الاصيل المغربي متبعين. وناس بعد متبعين درت لكم بحال هاد الكرواس هذه حنا نحلوها معاكم. راه متبعين ها هي. واه متبعين كراميل ما الشوكولاط، نتوما طلعتوا كراميل تتسد نتا. ندوقوا معاكم متبعين كراميل. بسم الله. متبعين انا قلت بسم الله. متبعين تحفة تخلي عقلك يتفورماطا. فمتبعين دابا مستحيل مستحيل. متبعين القيمة 10 من 10 بالكراميل. ها نتوما متبعين نتوما تعطيكم دغمه وحده. راكم كاملين متبعين ديما طابله راكم. انا كنت بنقول لكم متبعين وانا نضحك، كنت كاملين في طابله وحده وكنا التحفة الفنية. متبعين التحفة الفنية زفتي وانا معروف. متبعين هادي هاي تدار في العراسات. امي تلعب طيب الماكلة ديال العراسات طيبات هذه ديال الزيتون. دعموها في الشعر، قولوا لي انت تعرفوا متبعين طيبين. صافي متبعين نكملوا معكم الطبق الرئيسي. كحسن نكملوا معكم كامل حتى الفيديو. فيديو اكل ما فيديو طياب ما والو، غير ناكلوا معاكم. نسيتي العائلة. متبعين حتى العائلة متبعين باغي ياكل كامل بوحدو. تبعنا ناكلوا معكم حنا نص، خلينا نص العائلة ديالنا. كما نتوما عارفين كما كطلعوا في الفيديوهات التلفزيون غيطلعوا. يلا متبعين التحفة الفنية كلها ديالنا، ولكن غنخليو في شوية. تبعوا بنينه. ولا متبع الفيديو تبساطكم واش كيعجبوكم ولا لا، واش خصنا ديما ندير معكم الطياب. متبعين بعد مرات نبدا نحكوا عندنا، خصنا نبقاو نديرو اسركم معاكم بحال البانيني. غنوقفوا عند الوقت نسوي معكم بانيني. دابا تركنا معكم بعدها متتبعين كل يوم فيديو، ما نساوكمش المتتبعين. نتوما متتبعين شهر ونص، شهرين زيادة، بحال كنديروا معكم فيديو كل نهار. يعني متتبعين وليتو نتوما بحال عائلة متتبعين، متتبعين ولا هذا بحال تقول بحال حياتنا متبعين. كل يوم كنفيقوا كنمشيو المدرسة وكنسالكوا معاكم متبعين، بحال العائلة متبعين. نتوما العائلة الثانية ديالنا. الله يحفظ اي واحد لينا اشتراك هاد القناة طلعتي متبعين، وصلنا واحد الرقم هائل كما كنت كنتوقع. متبعين تحفة، اكبر تحفة فيديو. اي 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 متبعين الفخاد. ها انتم يا مزيانه صاحبي، ها انتم متبعين. ها وسرا معاق في يدو. يلا متبعين قسموها فد انت ولا دور تبعي دابا ندوق. متبعين تدوب في الفم. راني عظام متتبعين، راني عظام متتبعين واخا الحم هذيك متبعين قلبتو. دابا بس انا راحت دابا ليا تصبر، خليها شي شوية صاحبي. متبعين عضيمات، متبعين انتم شوفوا العضيمات نحيدهم كاملين. تبقى كتحيدهم كاملين صافي، هادو قلال الحب. متبعين الصراحة هذه هي نهاية الفيديو، ما عندنا ما نديرو، تبقاو لكم متبعين معاكم غنتهيوكم وصافي. السلام اليوم صافي متبعين ديال الوصفة ديال الكيك كيف كلاتو متتبعين ولات محفورة من عناية، ولكن عناية تقول بحال جديدة. صافي متبعين هذه هي الوصفة ديالنا، شوفوا معايا متبعين هذه هي الوصفة ديالنا، كنا الاداب ديالكم. يلا متبعين ما تنساوش باللايك والاشتراك. يلا متبعين تهلاو.